ما هي المواضيع التي تطرحها في قناتك دكتور؟ وما هي النتيجة التي أجنيها من اشتراكي بهذه القناة؟ هسه راح أشرح لك، تابع الفيديو. مرحبا متابعي العزيز ومشاهدي الجديد، معك الدكتور فراس العلي. اليوم سوف أتحدث عن التحديثات الجديدة على قناتي، وما هي الأقسام الجديدة التي سوف تظهر من 1/4 من اليوم بإذن الله تعالى. القسم الأول الذي هو أنتم تعرفوه هو قسم أسميه تجربتي الواقعية لخسارة الوزن وحرق الدهون. طبعا مثل ما تعرفوا انه انا بديت من بداية السنة 2024 ببرنامجي لتخفيف الوزن وحرق الدهون. في هذا القسم سوف تتعرف على هذه التجربة الواقعية خطوة بخطوة، ويمكنكم مشاهدة الفيديوهات الموجودة على هذا القسم لتحصل على معلومات كثيرة صحية مهمة وسهلة التطبيق لخسارة الوزن بطريقة صحيحة. وهدفنا كما أذكر دائما هو خسارة الوزن وليس خسارة الصحة. أما القسم الثاني سوف يكون مخصص لمشاكل وآلام وأوجاع الرقبة. ما هي الأسباب؟ كيف نتعرف عليها؟ وما هي الحلول وطرق العلاج لهذه المشكلة؟ وطبعا مع تمارين تساعد على تقوية عضلات الرقبة. القسم الثالث، ما دام عندنا قسم أوجاع الرقبة فعندنا أكيد قسم هو أوجاع ومشاكل وأوجاع وآلام الظهر. طبعا هذا القسم مهم جدا، إن شاء الله سوف أتطرق به لمشاكل التي تواجه ناس كثيرون بالنسبة لأوجاع الظهر وكيفية التخلص من آلام وأوجاع الظهر، وأيضا تتعرفون على حلول سهلة يمكن تطبيقها وتمارين رياضية يمكن تطبيقها في البيت لتتخلص من مشاكل وأوجاع الظهر، وطبعا وتقوية العضلات التي تساعدنا على التخلص من هذه الآلام. القسم الرابع طبعا المفاصل. عندنا هذا القسم مهم جدا لأن ناس كثيرون أيضا يعانون من مشاكل المفاصل وآلام وأوجاع المفاصل المختلفة، فسوف أتحدث عن هذه المشاكل وما هي الأمراض التي تصيب المفاصل وكيفية الطرق التي تساعدنا على تخفيف هذه الآلام والعلاج والوقاية من مشاكل المفاصل والتهابات المفاصل. وهذا أعتقد أنه سوف يساعد كثير من المشاهدين. القسم الخامس قسم مهم جدا وهو مشاكل وآلام العضلات والشد العضلي. طبعا جسمنا يتكون من عضلات كثيرة جدا، والعضلات تقوم بدور مهم جدا في جسمنا وفي حياتنا اليومية. فإذا صارت هناك مشاكل في الجهاز العضلي سوف يتعب أجهزة أخرى في جسمنا، ولذلك سوف نتعرف على هذه المشاكل، أسباب هذه المشاكل، وطرق العلاج والتخلص من هذه الآلام والأوجاع، وطبعا كالعادة مع تمارين تساعدنا على تقوية عضلات الجسم بشكل عام. القسم السادس طبعا اخواني الكرام سوف يكون هناك قسم للتمارين الرياضية التي سوف نقوم بها في البيت للتخلص من مشاكل كثيرة ذكرتها في النقاط السابقة. طبعا سوف تكون هذه التمارين الرياضية سهلة التطبيق ويمكن الإنسان أن يطبقها بالبيت. وطبعا هذا القسم سوف يتضمن جروبات أو مجموعات عضلية مختلفة. سوف أقوم بشرح هذه التمارين الرياضية لكي تستطيعون أن تطبقوها بالبيت. أما القسم السابع سوف أخصص هذا القسم للشرح عن منتجات غذائية مختلفة من فواكه وخضروات وأشياء ومنتجات غذائية كثيرة. ما هي فوائدها؟ ما هي أضرارها؟ وكيفية استعمالها لكي نحصل على أكبر وأفضل نتيجة من تناول هذه المنتجات. وما هي المنتجات التي
تضر جسمنا ويجب أن نقلل منها والتخلص منها. طبعا هذا سوف يكون في قسم التغذية والتغذية الصحية. أما القسم الثامن سوف أخصص هو قسم الصحة للمرأة، صحة المرأة وصحة الرجل. سوف أتحدث عن مشاكل يعاني منها أخواتنا النساء والرجال أيضا، فيوجد مواضيع مختلفة نتطرق لها بالنسبة لهذا الموضوع، وخاصة مع التقدم بالعمر، فهذا القسم أيضا سوف يكون له أهمية كبيرة لدى شريحة كبيرة من المجتمع. أما القسم التاسع هو قسم مقاومة الشيخوخة. كيف نحاول أن نبطئ من عملية تقدم العمر قدر الإمكان. طبعا هذا تقدم العمر هو شيء طبيعي يتعرض له جميع الناس، كلنا نتعرض له، ولكن يمكن أن نبطئ هذه العملية ونخفف من آثارها. فسوف أقدم معلومات وأعطيكم كثير من النصائح التي تساعدنا على تبطيء هذه المرحلة من الناحية النفسية والناحية الجسدية، وما هي الأشياء التي تساعدنا على مقاومة الشيخوخة، أو الأفضل أن نتكلم عن إبطاء عملية التقدم بالعمر. القسم العاشر والأخير وهو قسم مهم جدا أيضا هو قسم الصحة النفسية وتطوير الذات. طبعا كثير من مشاكلنا التي نواجهها، المشاكل الصحية، تبدأ من صحتنا النفسية، وللأسف لا يتطرق كثير من الأطباء لهذا الموضوع المهم جدا، لأن يوجد كثير من الأمراض العضوية والتي نعاني منها تكون أسبابها تبدأ من الحالة النفسية ومن طريقة تفكيرنا، ولذلك سوف أخصص هذا القسم لإلقاء الضوء على هذه المشاكل النفسية وكيفية تطوير الذات، وهذا يساعدنا في كومبلكس بشكل عام وفي مجمل الأمور للتخلص من مشاكلنا الصحية العضوية والنفسية لكي نحصل على أفضل النتائج بإذن الله تعالى. والآن بعد ما تعرفت على جميع هذه المواضيع على قناتي مشاهدي العزيز، يمكنك الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس لكي تصلك جميع هذه الفيديوهات وهذه المعلومات الصحية. أحبكم بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.